ملي كتكون كتحب شي واحد وكتبغي انك تهلا فيه وجالس معاه تشرب معاه كويس ديال اتاي، كتهلا فيه في الكويس ديال اتاي. الا كان فريمون عزيز عليك تقدر تعمر له اكثر، ولا كان بيناتكم الحب والموده والحنان ومشاعر ايجابيه تقدر تزيد تعمر له. ولكن شنو يقدر يوقع هو اذا الشيء زاد عن حده انقلب الى ضده. واش انت تبغي تشرب هاد الكاس ديال اتاي غادي تقبطو غادي يحرقك، ما غاديش يخلي لك مشاعر ايجابيه بتاتا. نيتي كانت مزيانه ولكن في التالي شنو وقع؟ حاجه سيئه. اليوم غادي نهضروا على التفكير الزائد عن حده. كاملين كتوقع لنا اننا في بعض الاحيان كنبقاو كنفكروا بزاف، الدماغ ديالنا كيبقى خدام بواحد الطريقه سريعه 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 سريعه، وهذا الشيء كيخرج علينا، ما تيخليناش اننا نكونوا في حاله سليمه فين نقدروا نكونوا برودكتيف ونعاونوا الناس اللي دايرين بينا. دونك كيفاش نوقفوا التفكير الزائد عن حده؟ كيفاش نوقفوا الدماغ ديالنا ويكون كيخدم بزربه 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 بزاف؟ شنو هما الطرق اللي نقدروا نديروا وكيفاش نيفيتيو بتاتا اننا ندخلوا لهذه الحاله هذه؟ خليكم معنا في الجلسه ديال اتاي. العقل البشري خلق لنا بزاف ديال الحوايج زوينين، الون دو تو سكي ارتستيك بحال نقولوا الموسيقى، بحال لا بانتور، بحال شنو واحد اخر دو سكي ارتستيك، بحال غادي نقولوا اي حاجه في الثقافه ديالنا راه الانسان اللي خلقها. شحال هذه 100,000 عام، ماشي شحال هذه 100,000 عام. ما كانوش الناس تعيشوا حتى في المجتمع، كانوا الناس عايشين غير في الغابه وما كانش الحضاره. حتى الحضاره براسها العقل البشري هو اللي خلقها. وممكن ايضا نشوفوا حتى داكشي عاوتاني لي تكنيك ولي تقني ولي عنده واحد المنفعه مباشره، بحال باغ اكزومبل الطوموبيلات، الطياره. وهادشي كامل جاي مناياش؟ جاي غير من واحد الاختراع ديال واحد الرويضه. واحد النهار واحد الانسان كان هاز واحد الثقل وجاه يثقيلو وتيقول كيفاش نقدر انني هذا الثقل غير ندفعو بلا ما انني نهزو. ومشى اختار واحد الرويضه، وكانت داك الرويضه ما كان اللي تي با تري براتيك، اللي تي با بارفيت، ولكن اختارها وغير المسرى ديال البشر، ديال البشريه بصفه عامه. دونك هذا العقل اللي كيعطينا شي حوايج زوينين بعد النوبات كيحزق له، ما تيبقاش يعطينا داكشي زوينين، كيبدا غير كيخربق علينا، تيرجع مستريسي، كيدخل في حاله هيستيريه ديال الستريس، وكيبقى كيفكر تيبقى غير كينقز من هنا لهنا من هنا لهنا من هنا لهنا، وما كيعطيش داكشي غاسيونيل. علاش العقل ديالنا كيدير بحال هكا؟ كيس كي سباس؟ الوغ الدماغ ديالنا ما معمولش باش انه يخليك تكون ديما مرتاح. الدماغ ديالنا معمول باش انه ينقذك من الحاله ديال الموت، لاننا حنا في الطبيعه ديالنا تيخصنا ننقذوا راسنا من الحيوانات، لان شحال هادي ما كانوش الناس ساكنين في الديور ومحميين من الحيوانات، وما كانوش غير الحيوانات الاليفه، كانوا السبوعه والديوبه، وكانت الفضيحه واقعه. الوغ الدماغ ديالك تيبغي انه يحميك، دونك غير كيبان له الخطر تيقول لك عندك حضي راسك. داكور؟ ملي كيبدا الانسان يدخل في الحاله ديال الستريس، النوبه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه في نهار واحد، كي فاريفي سو كو الدماغ كيتسانس بداك الحاله ديال الستريس. وكما تنقول انا في الاول كمعالج كنت بديت تنخدم مع الناس ديال الادمان، كان كيتحابني بلي الادمان هو الادمان على المخدرات، الادمان على السجائر، الادمان على الشراب. ما كانش كيتحابني بلي كاين واحد الادمان اللي عند الناس كاملين، ما كانش كيتحابني بلي كاين واحد الادمان اللي تيتسمى الادمان على الافكار السلبيه. ان الدماغ ديالنا كيقدر يديفلوبي ادمان او فغي سونس دو تيرم. ادمان علاش؟ لان شنو هو الادمان؟ هو ان تيعجبك واحد الماده اللي كتعطيك واحد الشعور زوين. داكور؟ وبالضبط ملي كتكون كتستريسي كتخرج واحد الماده في العقل ديالك اللي نسميوها لادرينالين. كتخرج لادرينالين ولا نورادرينالين، واحد الهرمونات ديال الستريس. وهاد الهرمونات ديال الستريس معروفين ايضا انهم كيقادوا المزاج. داكور؟ اذا بما انك تستريسي وكتقاد المزاج ديالك كديفلوبي واحد الادمان. دونك التفكير بزاف يقدر يخلق لك لا ديبرسيون، يقدر يخلق لك اي مرض نفسي كيف ما كان. لا ديبرسيون لونكسيتي يقدر يرجع الامراض النفسيه الا كانت عندك خفيفه وكاع ما باينه يرجعها كبيره بزاف. دونك علاش حنايا نبقاو تنفكروا اكثر من القياس؟ بلاش هاد التفكير بزاف. علاش غادي نوقفوا التفكير بزاف وكيفاش نوقفوه؟ اول حاجه خصكم تعرفوا هي ان التفكير اكثر من القياس ماشي هو اللي كيحل المشكل.
داك الاختراعات وداك الحلول ديال المشاكل اللي نقدروا اننا نلقاوها بالعقل ديالنا ما تلقاوهاش في الحاله الهستيريه. الاكثريه بنقولوا 99.99% ديال الاختراعات الرائعه اللي وقعت في البشريه وقعت لواحد الانسان هو مرتاح. كاين اللي كاع كيلقى اختراع هو ناعس. ما خصكش تكون مستريسي باش انك تلقى الحل لواحد المشكل، بالعكس تكون مرتاح. كنلقاو الحلول ديال المشاكل وحنا في حاله جيده. سي فري كون كنخدموا الدماغ ديالنا في داك اللحظه، ولكن ما يمكنش انك تلقى الحل لواحد المشكل وانت معصب ومخربق في الدماغ ديالك، لان الدماغ ديالك ما غادي يخدمش مزيان. دونك هاد الهضره علاش؟ باش انني نفصل لكم بلي ما صالحش انك تفكر اكثر من القياس. ما غاديش تعاونك، بالعكس. واخا يكون عندك مشكل، الا بغيتي جوستومون انك تحل المشكل ديالك خاصك تكالما. اون فوا غادي تكالما الجسم ديالك يبدا كيرتاح، وداك الساعه تقدر تلقى الحلول للمشاكل ديالك. وشحال ما كانوا عندك المشاكل تقدر تلقى لهم الحلول، لان لكل داء دواء، لكل مشكل عنده واحد الحل ديالو. ثاني حاجه، تعلم انك تلقى لو سيلونس. ما ديرش بحال داك السيد اللي تيجي لابس السبرديله مزير على رجليه، وملي تيقولوا له علاش اسيدي لابس السبرديله مزيره على رجليك، تيقول لهم باش منين ندخل للدار نزولها ونرتاح. داك الساعه ما كتبقاش السبرديله كتدبرني وكيعجبني داك الشعور د الراحه. لا خويا، شوف، لو سيلونس كاين في الديانات كاملين واحد الحاجه مقدسه. لو سيلونس، الصمت، ماشي السكات. وهضرت عليها في فيديو واحده اخرى، الا بغيتو سيروا شوفوها، الفرق بين الصمت والسكات. الصمت واحد الحاجه اللي رائعه، واحد الحاجه اللي قويه بزاف. وباش انك تكالمي الدماغ ديالك، واحد الحاجه سهله يمكن لك انك ديرها، كيتسمى انك تقلب على لو سيلونس في وسط النهار ديالك. ماشي في الطوموبيل وقفتي في لومبوتياج، فو روج، فاطمه انك تقول على نهار كي داير، عاوتاني ستريس، عاوتاني ساعه ونص مضيعه في لومبوتياج. تقدر تستغل داك الساعه ونص باش انك تميديتي، دير لا ميديتاسيون، تامل في لو سيلونس. وكاين اللي كيدير في راسو بحال واحد، بحال كي انستالي اون ابليكاسيون في دماغو، انه فوق ما يشوف لو فو روج داك الساعه يتفكر بلي يمكن له انه يستمتع بلو سيلونس. ملي تكون جالس في الدار وتتساين ولدك باغ اكزومبل كيلبس برديلته معطل، سي لو مومون بوغ ابريسيو لو سيلونس. ملي تكون كدير اون طاش لي بحال غنقولوا روتينيير اوتوماتيك، تغسل المواعن ولا كتجفف الارض، سي لو مومون دابريسيو لو سيلونس، الصمت الكامل. ان ملي تبقى كديرها النوبه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه، غادي يرجع عندك ادمان واحد اخر. ما يبقاش عندك ادمان ديال الافكار السلبيه اللي كيضرك وما كيخليكش انك تطور، يرجع عندك ادمان ديال مشاعر ايجابيه وافكار ايجابيه. في ذاك اللحظه كتبدا كتحس ما غادي بحال غادي نقولوا هذاك هو الشعور الحقيقي اللي الانسان خصو يوصل له. حتى في القران تيقول لك يزين لهم الشيطان اعمالهم. في الاول كيبان لك مزيان ملي تستريسي، كيجيب لك الله بلي راك غادي تتقدم، ولكن من بعد ساعتين، من بعد 6 سوايع، من بعد يومين، ما كتلقاش بلي مزيان، كتلقى بلي غير خرجتي على راسك وبقيتي كتعصب وتدابز مع الناس وكتخرج على المستقبل ديالك. دونك اللهم تبع بحال غنقولوا تنسميوه ادمان، ولكن هو ادمان ايجابي، ادمان على المشاعر الايجابيه، على لو سيلونس. الا بغيتو انكم تزيدوا تيفوليو في هذا الكوتي ديال لا ميديتاسيون، راه درنا في الجزء الاول ديال هاد لا فيديو ديال جليسه ديال اتاي، درنا كيفاش نديروا لا ميديتاسيون، كيفاش نسترخيو غير بالتنفس. درنا واحد لا ميديتاسيون بلا ريسبيراسيون. وكاين ايضا جوج ديال لي فيديو دابا اللي غادي يكونوا كيتحطوا على ليبنوز، وليبنوز عندها علاقه وطيده مع لا ميديتاسيون. انا بالنسبه لي ليبنوز ولا ميديتاسيون تقريبا نفس الحاجه. دونك شوفوا داك لا فيديو ديال ليبنوز وجربوا هاد ليطا ديال ليبنوز باش انكم تعلموا واحد الحاله ديال الاسترخاء اللي زوينه. بحال اللي تنقولوا ملي كاين واحد كيمشي كيجرب شي مخدر كيعطيه له شي واحد وكيعجبو كيخصو يبقى ياخذو. حتى نتوما جربوا واحد الحاله ديال الاسترخاء زوينه بزاف، ومن بعد غتلقاو راسكم يمكن لكم ديروها بوحدكم. تبقى جالس في الدار وكدير لا ميديتاسيون، كتامل، كتشوف ولدك معطل، نورمالمون كان شي حاجه اللي غتعصبك، لاني دابا تضحك وكتبتسم، كتاخذ المخدر ديالك كتاخذ واحد الجرعه ديال السعاده. سي اوسي سامبل كو سا. اي بي فوالا، بروفيتي دو سيلونس. هذه واحد الحاجه اللي اي انسان عظيم كيعرفها، اي انسان وصل في الحياه ديالو كينصح بها الناس الاخرين، ونتمنى انكم حتى نتوما ديروها. اي سورتو في هذه الوقيته ديال كورونا راه عندنا لو سيلونس بزاف، ما كاين ما يدار، عندنا الوقت خاوي بزاف. سي لو مومون دو بروفيتي دو سيلونس، نتعلموا اننا نبروفيتاو منه مزيان. الوغ تبارك الله عليكم، كان معكم كوتش اسامه بن شقرون. نتمنى انكم تبروفيتاو مزيان من هذه الوقيته، ورمضان مبارك سعيد.